الرجالة في الحوار، في كلمة طيبة نقولها ويكون التفاهم بمفردات معقولة. بحب الوطن راح نرسم أجمل صورة، وقيمة الوقت في حياتنا نهديها اسم موصولة. وسعينا للعمار تبقى النفس مسؤولة، نعمل بالأمانة وكلمة حق نقولها. وسعينا للعمار تبقى النفس مسؤولة، نعمل بالأمانة وكلمة حق نقولها. وبين العالمين، نحن بين العالمين، دولتنا تبقى الأولى. رضوان. عن اوكي. عايزك كيف حالك؟ يلا طيب. ان شاء الله طيب. الحمد لله. الحمد لله والله. الله يبارك. هذا رمضان كريم. يا زلمه رمضان كريم، شنو هذا الشيء ده؟ بعد المغرب هذا انتم مثبتين 17 نهار هذول. يا زول ثبتوه. ثبتوه كيف يعني؟ انا جعان والله وعطشان وعيان ذاتي والله. ما انت متاكد؟ يا زول سيب الجرس يا زول، مالك يا زول؟ هسه ليه يحكي لي ذاته قلبي ده وعندي شحتافه والله ما بتفطر. يا زول يا زول. يا زول انا ما مش الدكتور، هذا انا ما جالس، انا مش الدكتور اجيب لي منشور، بس منشور رسمي كده. انا بعطش والله يا عمي صراحه، والله انا بعطش عطش. انت بتعطش؟ اي والله. لقيت لك عليك بالسمك بس. سمك شنو هذا؟ السمك بعطش يا زول. يا زول اتسحر اتعشى بالسمك. استحر ولا اتعشى؟ واحد؟ اتعشى بالسمك وخلي جنبك المويه في السحور ده، اضرب المويه تصبح تريان. عليك ان اه والله. والله يا عمي مرات قرعوبتك دي لما تشتغل بتجيب افكار سمحه تب والله. هاي. لكن اقول لك كلام. هاي. انا عندي وجع مفاصل كده ما افطر. يا زول هو بلا مفاصل معاك بلا انا صوم والسح اتعشى بالسمك، اتعشى بالسمك. ايوه اتعشى بسمك. هاي. يعني هسه اللحمه دي ما اتسحر بقى. السمك بس. اتسحر بسمك. هاي. رمضان كريم. هذا رمضان كان بيثبتونه وسط نهار ده ذاته والله. الدكتور قال لك يا اخوان سوا برد المويه، برد المويه. مالو يا مليو؟ والله دي الحاله البلوله. طيب ما تدوه يشرب الزول العيان يكون. لا عيان يا اخي. تدوه يشرب يا مليو. اشرب كيفين البلوله؟ يا اخوان انا عيان، يا اخوان انا عيان يا اخي. انا هسه حلقي ده راقد دقيقه والله ان شاء الله اللي في دي النايفات كيف. يا زول اصبر. الله حصل شنو؟ في شنو؟ فهموني انا. حصل مني الجنة ده. اها. الجنة ده سوا فيني والله. ماله؟ الله يا زاو يا زيوم يا اخي. اخواننا هسه انا بجوز افطر يعني زول تعب بين الحياه والموت، لازم افطر يا اخواننا، يحصل على النبي. انت وصفت له سحور؟ السحر بسمك. سمك يا مليوه. ما قال داري يشرب مويه كثير، اسوي له شنو البلوله؟ شفتها؟ والله ما اكلتين العطشه لها الشمس غابت. الشمس غابت شنو الساعة يا دوب 10. لا بتغيب، لا بتغيب، انا ماني صايم ما بتغيب، تغيب كيف عاد؟ اصبر بس، اصبر افضل ما انا مش اصبر شنو يا اخواننا؟ من ولد خالتي انا اقول له خالد والزينب. اي. قتلته عطشه. مات بعطشه بس كله سمك الصباح مع حمو يفطر زيكم كذا، قالوا ما تفطر مات. نحن ما حاميناك، نحن الموضوع ده ما عندنا فيه يد. الموضوع ده لازم تلاقي له فتوى يا فضيل. فتوى خلاص. طيب ما شوفوا لي فتوى يا اخوانا، انا موت يعني. انا بس خلاص. ها؟ عندي انا. عندك زول. عندي انا شيخ عبد الحفيظ. شيخ عبد الحفيظ يا تو البلوله. معانا في السوق بيصلي بينا هناك. السمسار؟ لكن بيصلي بينا الاوقات كلها ما فيش. خلاص يعني يا اخي قال لك سمسار بيصلي بينا الاوقات، انا هذا كويس بعرف في الدين كويس، هذول مش جيب لنا منه فتوى. خلاص كويس. اسمع اسمع. قول له حقك برا بس يفطرني. والله انا زول عطشان. اي والله. لا خلا بجيها. عطشان انا شديد والله يا عم ليوه. شيخ عبد الحفيظ كيف حالك يا اخي؟ الحمد لله والله يا اخي. يا اخي انا جايك والله في ممكن تقول مشكله كده يعني. لا خير. ها؟ اخونا مليوه ده فضل ده طبعا شويه كده بيتجرس في رمضان ده، وقال في السحور ما بيشرب، دار يشرب كميه من المويه. فتتخيل نصحه بشنو؟ قال له اضرب السمك. السمك ده قال له هو اللي بيجيهك بيسقيك مويه. هاي يا شيخ عبد الحميد معاي انت؟ هاي. فشنو؟ ضرب السمك بلطي ولا قرقور؟ المشكلة وين يعني بلطي ولا قرقور؟. بلطي كبار. يا اخي الزول ده ضرب فيه جنس ضرب، ضرب فيه خلى بس قايم كده اقسم مضلع. يا البلوله. عليك الله عز الله، عز الله، عليك الله. يقول لي اقسم مضلع، انا بين انا ضلعي ما مرق انا. ما ضارب لي سمسار، ضارب لي منو يعني؟ هاي لكن في استمتر فيني يا اخوانا، ما داير افطر يا اخي. يا زول المويه دي بكشحها، المويه دي بكشحها، ما تهبش، ما تهبش. ده شنو يا اخي؟ ها يا العربية السيلفر. لا لا يا زول، والله يا زول دوري حاجة شاكرك شكر. قال والله ركبتوني عربية صح ولقى فايده. الليلة تاني بصوم والله، والله بصوم يعني. ده كلام والله. يا حسن انا والله عندي وجع مفاصل، وجع كلى، وجع نوايط، وحاره وقوقار، كله عندي، كله هسه حاسبه في نفس اللحظة دي. عليك الله بس تجيبوا الفتوى وخلي الباقي علي انا. لا خلاص ننتظر البالونة. هاي انتظروا. اي عبد الحفيظ يا سيلفر شنو انا بتكلم. اي نرجع لموضوعنا. اها يا شيخ عبد الحفيظ، الزول ده اكل السمك وقال ياخذ له جمه كده عشان يشرب، نام، الشمس طقته لك في وشه، هسه خلاص راقد. والله يوريك حاجة، راقد لا يد لا كرع. نحن معاه هنا في بيتهم. له طبعا كده يعني حيجيب الفتوى دي يوم العيد الله شنو؟ ما السماسره دي حاله. كلامهم كثير ذات. اسمه عبد الحفيظ. عبد الحفيظ هاي. سمح. صبر بس. صبرت يعني لامتين اصبر انا، لكن لامتين انا ما عطشان يا اخوانا. الصبر الصبر. انا ما عطشان بموت. لا تبلبل بس، تبلبل. جيبه. هاي تبلبل. غيمة صغيرة. لا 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 بس تبلبل. لا افضل يا زول، هذا خلي لك تبلبل. ها حلوة حالة. هاي حلوة. طاق. لا البلوله جايك، البلوله جايك. غيمة واحدة. يا زول. عايز الشايف هنا. يا زول. ها؟ انا هتكلم زول انت. هاي ما مكلم زول. ساقطه ساقطه الله يسقطين. والله العظيم زول كان قال لي بقتين بس والله كفنك اليوم كله. خلاص البلوله ده بيجي يقضي لك موضوع كتاب. هذا البلد هو فاطر اظنه. يا زول في فتوى، فطور البلوله خلو. اخوانا زول ما تعبان، زول تعبان اخوانا داير يموت كله ما العطش. يا زول نحن ما وصفنا لك السمك عشان تشرب مويه كثيرة في السحور، تعال شنو افضل؟ الارض الحيازه شيخ عبد الحفيظ، الارض الحيازه علاقته بالزول الدار يشرب ده شنو؟ يا البلوله. شيخ عبد الحفيظ عليك الله اطلع من السمسره اللي خش لي فيها دي يا اخي، خش لي في الشيخ يا شيخ عبد الحفيظ، خش لي في شخصية الشيخ يا اخي. اي نعم جنيه، جنيه بتاع شنو؟ وحديد. شيخ عبد الحفيظ كده ركز معاي. اها ايوه تمام تمام. اللي نحن قاعدين جيرانه هنا هي جاي ساكنين جنبه. ف والله العمر يعني يمكن تقول هو 40 50 كده. صحته يا زول صحة ما شاء الله، هو جرسه لكن صحته يطق الحيطة دي يرميها، وطويل. فضيل يا اخي، فضيل ولد عمنا ده انت ما بتعرفه؟ اي خال عديله، عديله تسلم. عن هنا عليك الله موضوع الدفار اللي تكلمت لك به ده. الدفار هاي يدفركم انت والشيخ الماشي. عليك الله احنا يا اخي جبنا بدل سمسار يا اخي، بدل سمسار اخواننا يا اخي، يا اخي خلينا نشرب يا اخي. ما بتشرب، اصبر بس اصبر. الدفاره هاي قلت لك يا البلوله. هاي خلاص كده كده بعدين انا برجع لك بتليفون. ايوه عامر انا العيد باقي له كم؟ لا خلاص هوي موضوعكم منتهي. عندك جنيه؟ هنا هنا زول، هنا هنا انت زي جبت لك قطعه ارض ولا جبت لك عربية ولا جبت هنا زول. دي فتوى زول داير يموت، زول داير يموت تقول لي جيب جنيه. جنيه شنو؟ ما دي في الفتوى ذاتها. ادينا جنيه، جنيه حديد. كمان حديد؟ الزول ده مو نصيح. ما فتوى السماسره كلها قروش في قروش. خلاص فتش يا اخوانا شوف لكم جنيه حديد. كده شوف لك فتش جواك ده انت جيبك زي الخروج ده. حديد انا اشيل جنيه حديد، جنيه حديد انا اشيل داير بها شنو؟ خلاص اسمع اقول لكم كلام. بيجينا هنا في المكيف ده فوق عليك الله، خدتنا لليوم الاسود جناح وين؟ حديد فوق ليك بس، ارفع ايدك فوق. هذا الجنيه. ايوه خطرة بجنيه ذاته اول مرة نشوفها ذاته، فتوى شنو دي؟ فضيل. هاي. ركز معاي انت. ركز، انا والله مركز شيء. اها، ده شنو؟ آه. دي الطرة، ما الطرة دي بنك السودان، ما هاي أيوة. بنك السودان. ايوه، وده؟ دي الكتابة 1 جنيه. الترابه دي في خشمك تم يومك. يا أخي. حلنا في الحوار في كلمة طيبة نقولها، ويكون التفاهم بمفردات معقولة. بحب الوطن راح نرسم أجمل صورة، وقيمة الوقت في حياتنا نهديها اسم موصولة. وسعينا للعمل تبقى النفس مسؤولة، نعمل بالأمانة وكلمة حق نقولها. وسعينا للعمل تبقى النفس مسؤولة، نعمل بالأمانة وكلمة حق نقولها. وبين العالمين.